السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا باشمهندسين، عاملين ايه؟ النهاردة السيشن التانية في كورس سيس دبليو اي لباسكال اكاديمي. انا باشمهندس بدر هكون معاكم ان شاء الله في الكورس. وتعالوا نبدأ بقى نبص على الاشكال اللي هنبدأ نشتغل عليها على سوليد ووركس. معانا الشكل الاولاني، شكل بالمنظر ده. تمام. اقعد لوهلة كده فكر مع نفسك، ده ممكن يترسم ازاي؟ والله في واحد ممكن يقول لي انا مثلا ممكن ارسم إيه الوجه ده كده وامده واخليه مكعب وقط هنا واعمل بقى مستطيلات وقط الحتت دي. احنا مش هنتكلم في الابعاد دلوقتي عشان بس نتعلم الفيتشرز شوية. الابعاد ممكن نخليها بعدين، احنا ممكن نفرض الابعاد، نأثيوم يعني. او ممكن مهندس تاني يقول لي لا انا هشتغل من هنا كده وهرسم ده الدايرة دي وفوقيها المستطيل وهمدهم للاخر وهيعمل لي كده كده قط لوحده في البرنامج، وبعد كده هعمل قط لدول بقى اقطعه. وفي بقى باشمهندس تالت خالص ممكن يختصر الشغل كله ويرسم الحتة دي كلها، الوجه ده، ويقوم عامل له قط بطول الوجه ده بطول البعد التالت ده، وبعد كده يعمل قصدي اكسترود بالطول البعد التالت ده، وبعد كده يعمل قط للدايرة دي. تعالوا كده نشتغل. ادي السوليد زي ما اتفقنا احنا بنشتغل في الفرونت، وبما ان ده الفرونت وده السايد وده التوب، يبقى ده هنشتغل من السايد اللي هو الرايت. نبدأ نشتغل. نبص كده نخلي دي الاوريجين بتاعنا، فهنعمل كده كده اهو. تمام. نبدأ بقى نديله مثلا dimension، يعني ده مثلا يبقى 50. كويس. الجزئية دي تبقى 30، دي تبقى مثلا نديها 7، وندي الطول ده يبقى 80 مثلا، الطول ده 20، الطول ده 25. بس كده شكلها بقى حلو وبقت فولي ديفايند. هبدأ بعمل لها اكسترود بالطول ده. فهنشتغل، هنفتح فيوتشر ونبتدي نمد طول، مثلا نقول هنمده 100 ملي وندوس اوكي. لا كتير، 100، بخليها 50 بس. كده شكلها بقى حلو. ممكن نخليه نمده كده وندوس اوكي، او ممكن نخليه ميد بلين، نخلي السكتش في النص بالظبط، ودي مش هتفرق كتير يعني، بس هنحتاجها فيما بعد. وهندوس اوكي، وده المنظر بتاعي. فاضل بس الدايرة اللي تحت دي، فهاخد الوجه ده وادوس عليه نورمال 2 عشان ابتدي اسكتش على الوجه نفسه. تمام. فهعمل سكتش، هدوس على سكتش، انا كده سيلكت السكتش ده على الوجه ده اللي انا لسه مختاره. وهاجي هنا من الاوريجين. تمام. هاجي تحت كده واعمل دايرة، والدايرة دي يبقى قطرها مثلا 20. تمام. و بعدها مثلا عن هنا يكون 15، يبقى حلو قوي، يبقى شكلها كده كويس. وهنعمل بس سنتر لاين بحيث ان احنا نثبتها على نفس الطول بتاع الاوريجين، ونبتدي نعمل لها كات، اكسترود كات، ونشوف الكات بتاعنا هيبقى عامل ازاي اهو، بطول معين، او ممكن اقول بقى ثرو اول، يعني اقطعه كله. تمام. بس ده هيبقى الشكل الاولاني بتاعنا. تمام. اتعلمنا فيه ان احنا نعمل سكتش، اكسترود واكسترود كات، ونعمل ريليشن
وندي دايمنشن. وده بالنسبة للشكل الاولاني. تعالوا بقى نخش على الشكل التاني على طول عشان ندخل سخنين. في هنت بسيط كده، انا محتاجكم ان انتوا تشتغلوا معايا، يعني تفتحوا معايا البرنامج وتبتدوا تشتغلوا بايديكم معايا عشان ايديكم تاخد على الايه، على الشغل. تمام. هنفتح بارت جديد. ونبدأ. خلاص دي كده خلصت. هنا ده البارت نفسه احنا رسمناه، هتلاقوا الفايل ده معاه. وهنفتح بارت 2. ده البارت التاني. تمام. فكروا معايا كده، الوهلة ده هيترسم ازاي؟ والله انا عندي جزء بيترسم من 3 اجزاء، انا ممكن ارسم الجزئية دي كلها، يعني مثلا الوجه ده كله، بس انا لو جيت هنا عملت اكسترود هيتمد معايا مربع. انا عايز ايه؟ ارسم الحتة دي دايرة، وبعد كده جاية بمستطيل من هنا كده من عند السنتر، وفي هنا مستطيل تاني ومقشوط وفي عصب. فده يترسم ازاي؟ ممكن نرسم من التوب فوق، وهنتعلم حاجة جديدة. تعالوا يلا نبتدي ونشتغل. يبقى انا هرسم من التوب، وابتدي اخد الاوريجين بتاعتي من السنتر بتاعت الدايرة. ماشي. بعد كده هعمل دايرة تانية، وبعد كده هرسم المستطيل ده. هرسم مستطيل كبير شوية. تمام. بعد كده هعمل ترم للحاجات اللي انا مش عايزها، اللي هي كل اللي انا مش محتاجه. تمام. ترم بتمسح الخطوط. جميل. وهعمل لاين هنا صغير. ماشي. هعمل لاين هنا كده. تمام. وهبتدي تعالوا نعمل اللاينز دي كمان ونمسح الايه، الكورنر نفسه، او من الاداة دي اداة اسمها سكتش فيلت، بتعمل زي فيلت هنا كده. بص لما اجي ادوس هنا كده، خلي دي مثلا 2، وادوس هنا كده هيعمل لي فيلت. او لما اختار مثلا الاتنين لاين دول، احنا ده بصوا ده اسمه تشامفر. الفيلت بيبقى جايب راديوس، التشامفر بيبقى قشط كده. فاحنا هنختار التشامفر من هنا وناخد سكتش تشامفر. عمله اهو. بص عمله ازاي، بس احنا هنخليه مثلا يبقى 15، ونختار الكورنر ده يبقى عامل كده، ونختار كمان الكورنر ده. يبقى كده احنا عملنا التشامفر بتاعنا. او ممكن برضو نكبره شوية عشان يبقى شبه الصورة بتاعتنا اكتر. ادي التشامفر بتاعنا. تمام. نبتدي بقى ندي الدايمنشن بتاعنا. اخد الدايمنشن دي، ادي سمول دايمنشن. اخد الدايمنشن دي واخليها 40 ملي. اخد الار دي واخليها 45. اخد السنتر من هنا لهنا واخليه 50، خليه ارقام صحيحة يعني. وهاخد من هنا لهنا واخليه 90، والبعد ده هيكون 90. تمام. وكده السكتش بتاعي اترسم. طيب هعمله اكسترود ازاي بقى؟ هاجي عن فيتشر. احنا متفقين الاكسترود ده طويل والاكسترود ده قليل، فانا بقى هستخدم اكسترود لنفس السكتش مرتين. انا عندي السكتش، بص هو هنا ما عملش اكسترود، فانا هفترض ان الاكسترود ده 70 والاكسترود ده 10. فانا هعملها ازاي؟ والله هو قال لي فتح لي بوكس تحت اسمه سيلكت كونتورز. طب ايه السيلكت كونتور؟ يعني ايه كونتور؟ يعني مكان مقفول بعدد من الخطوط.
حتى لو انت خدت بالك كده هتلاقيني وانا بعدي على الشكل السكتش هتلاقيه بيلون لك الايه، الكونتورز. فانا هختار ده مثلا، ده الريجون بتاعتي، وهقول اكسترود 70 ملي. حلو. ده خلاص، ده كده انا عايز ده يتعمل كمان. فهعمله ازاي؟ هقوم جاي دايس على السكتش دوسة واحدة، وهدوس اكسترود تاني. تمام. هيقول لي سيلكت كونتور تاني، فهتسلكت الكونتور ده، بس مش هتبقى 70 بقى، هتبقى 12 مثلا او 10. خليها 15، خليها 20، خليها يعني، خليها زي يعني، حاول على قد ما تقدر تبقى ايه، زي الصورة يعني. وادي المنظر بتاعنا اهو. جميل. ده شكل المنظر بتاعنا. عايزين بقى نعمل ايه؟ نعمل العصب. العصب ده بقى بيترسم ازاي؟ والله في كذا طريقة. في طريقة بسيطة جدا وسهلة، وهي انك هترسم ال السكتش على السكتش مستطيل كده، يعني مثلا هتيجي هنا على على ده، وترسم سكتش مثلث هنا كده، وتبتدي تعمل له اكسترود بس من النص بالظبط. طب دي تتعمل ازاي يا باشمهندس؟ تعالوا نعملها. والله انا هفتح سكتش هنا كده، وهقول سكتش، وهبتدي اعمل المستطيل بتاع المثلث بتاعي. جميل. وعايز اعمل له اكسترود. بس انا مش عايز اعمل له اكسترود من هنا كده. طبعا هو هنا عمل له اكسترود في الريفرس دايركشن، فانا هنيجي عند السهم ده ونقلبه. بس انا عايزه في النص بالظبط. طب اعملها في النص بالظبط ازاي؟ انا ايه اللي في النص عندي بالظبط؟ انا اللي في النص عندي بالظبط، عندي الفرونت. الفرونت الفرونت في النص بالظبط. فانا كان ممكن ارسم على الفرونت على طول، واعمل ميد بلين عشان تعمل لي النص هنا ونص هنا. ولكن احنا ممكن آه اجي عند سكتش بلين، واختار سيرفيس او فيس او بلين، يبتدي من عنده السكتش من قائمة فروم. شايف التاب بتاع فروم ده؟ هفتحه. هو هنا السكتش بلين بتاعي هيبتدي من عنده. لا، انا مش عايزه من السكتش بلين بتاعي. انا عايز السكتش بلين او الاكستروب بتاعي يبتدي من البلين اللي هو الفرونت. بص، رسمه منين؟ يبقى هو بدأ من الفرونت، وهيند عند اللي انا ايه، اللي انا محدده، الدايمنشن اللي انا محدده. جميل. وهاجي عند بلايند، وهقول ميد بلين، يبقى عامله في النص بالظبط. جميل. ده بالنسبة للعصب. بدأته من الفرونت بلين. تاني معلش، سكتش من الفرونت، ميد بلين 20 ملي، وادي العصب بتاعي اترسم. وده الشكل بتاعي، الشكل التاني اللي خدناه مع بعض. طب ايه الطريقة التانية يا باشمهندس؟ الطريقة التانية هي اني مثلا هعمل سبريسل ده كأني هلغيه. والطريقة التانية هي ان لو انت خدت بالك من العصب هنا، هتلاقيه البلين بتاعه مايل inclined بمقدار الزاوية دي. ده مستطيل ليه 3 زوايا، الزاوية دي هي زاوية البلين بتاعي. فانا هعمل بلين بمقدار الزاوية دي، مايل بمقدار الزاوية دي، وهرسم فيه. اعمل البلين ازاي؟ هاجي عند reference geometry، وهكريت بلين. هيطلب مني 3 ريفرنس عشان يعمل البلين. فالتلاتة ريفرنس هو الخط ده، هما 2 ريفرنس بس، هو الخط ده والخط ده. كده هو عمل لي بلين بيمس الخطين دول، وبنفس زاوية الايه، العصب. وهدوس اوكي، وادي البلين بتاعي. هاجي عليه وادوس سكتش. جميل. وهبتدي ارسم عليه. المرة دي هرسم بقى مستطيل كورنر ريكتانجل. كورنر ريكتانجل. جميل. وهاجي هنا كده، واقوم جاي عامل المستطيل هنا كده،
يبقى ده العصب بتاعي، وهديله dimension. الدايمنشن هيكون 20 ملي مثلا زي المرة اللي فاتت. وانا عايز الاوريجين او الميد بوينت بتاعة الخط ده، او الاوريجين تبقى مع الميد بوينت دي فيرتيك او هوريزونتال بقى، بحيث ان هما يبقوا على استقامة واحدة ويجي في النص ايه، في النص بالظبط. طيب جميل جدا. هعمله ازاي بقى يا باشمهندس؟ والله هاجي عند فيوتشر وادوس اكسترود، هيعمل لي الاكسترود بتاعي بس عمله في الاتجاه المقابل اللي انا عايزه، ايه، ريفيرس دايركشن. وهنا هو مش كامل، لو جيت بصيت كده هتلاقيه مش كامل، فانا عايزه كامل. والله انا ممكن اختار بدل بلاين يبقى up to next، وهيقفل معايا الايه، العصب. وادي الطريقة التانية لرسم العصب. انا ممكن اخد البلين ده واعمل له هايد وابتدي ابص على الشكل بتاعي بالظبط. يبقى كده انا رسمت العصب بطريقتين، والطريقتين نجحوا معايا. برضو في هنت بسيط، لازم تشتغل بايدك معايا عشان ايدك تاخد على الادوات وشغل البرنامج. جميل. تعالوا بقى نبص على البارت التالت، نفتح بارت جديد ونبص على البارت التالت اللي معانا في السيشن النهاردة، وهو الفلانجة دي فلانجة. تمام. البارت ده ممكن لوهلة يكون شكله بسيط، ولكن هو في حاجات جديدة هنتعلمها سوا. في حاجة زي الفيلت هنا، ده فيلت. وفي حاجة زي الدوائر الكتير دي اكيد انا مش هقدر ارسمها، ولكن دي حاجة اسمها circular pattern هنتعلمها سوا مع بعض. تعالوا بقى ايه، نشتغل عليها. ده هيبقى زي المرة اللي فاتت، انا هرسم من التوب وهبتدي ارسم دايرتين جوا بعض او 3 دوائر جوا بعض. الدايرة دي الدايرة التانية والدايرة الكبيرة بقى. تمام. وهبتدي اديهم dimensions 150 مثلا. الدايمنشن التاني هيكون 60 مثلا. الدايمنشن ده هيكون 50 او 45. تمام. تمام. بالنسبة بقى للدوائر دي ممكن نرسمها دلوقتي وممكن نرسمها بعد الايه، بعد ما نعمل اكسترود نعمل لهم كات يعني، ولكن انا هرسمها دلوقتي بطريقة جديدة. احنا هنعمل دايرة، تمام، سيركل عادية. هنعمل سيركل عادية جدا، بس السيركل دي هي هتبقى السنترز بتاعت كل الدوائر دي هتبقى كونستنت على السيركل اللي انا هرسمها، يعني هتكون على محيط الدايرة نفسه. فالدايرة دي انا هخليها هنا فور كونستراكشن، تبقى سنتر لاين دايرة يعني. وهبتدي اديها دايمنشن بتاعها، والدايمنشن بتاعها مثلا هيكون 105 او 130 كويس. تمام. وهبتدي ارسم عليها دايرة صغيرة. الدايرة الصغيرة دي الار بتاعتها هتكون 12. انا كده رسمت الدايرة. تمام. هعمل بقى حاجة اسمها circular sketch pattern. circular sketch pattern هنا بختار مثلا ال entities to pattern والparameters. فانا ال entities to pattern انا هختار ده. تمام. وهو اختار لوحده البارامتر لان هم اصلا على الدايرة دي. تمام. انا عندي هم كام دايرة؟ 1 2 3 4 5 6. فانا هقول العدد 6، وهيعمل لي العدد بالتساوي في الايكوال، يعني ايكوال سبيسنج، يبقى بالتساوي، والراديوس متساوي، والدوائر كلها ايه، مظبوط. فهدوس اوكي، وكده الشكل بتاعي يكون اتعمل. وهبتدي اعمل له اكسترود. تمام. هيقول لي سيلكت كونتور، فانا هسلكت الكونتور ده، وده هيكون مثلا اكسترود اللي بره ده، الاكسترود بتاعه هيكون مثلا 10 مللي كويس. وهسلكت، هعمل نفس السكتش تاني،
وهبتدي اعمل له اكسترود، هدوس عليه دوسة وابتدي اعمل له اكسترود، اعمل الجزء ده اكسترود وهخليه 50 ملي. تمام. ده هيبقى الشكل بتاعي، او ممكن نصغرها شوية. هنا بقى انا ممكن كليك يمين واعمل edit feature، وهبتدي مثلا نصغرها تبقى 35، يبقى شكلها احلى طبعا. 35. تمام. جميل جدا. فاضل الجزئية دي اللي هي الفيلت، بسيطة خلاص. بتيجي عند فيلت وتاخد الراديوس بتاعك، مثلا هيبقى 5. هو ممكن يبقى اكبر شوية، يعني ممكن يبقى 7 مثلا. بس وادوس اوكي. جميل. وانا كده عملت الفيلت بتاعي. ده هو ده. كده انا رسمت الشكل بتاعي الفلانج. ده الشكل التالت بتاعنا النهاردة. تمام. اتعلمنا برضو في حاجات جديدة زي السيركولار باترن، اتعلمنا فيه الفيلت والراديوس اللي هي الدايرة اللي هي هتكون فور كونستراكشن، اللي هي سنتر لاين دايرة. تعالوا بقى نشتغل على البارت الأخير معانا النهاردة. هنعمل بارت جديد ونشوف البارت معانا هيكون ايه. الرابع هيكون معانا البارت ده. البارت ده لوهلة كده تقعد تفكر برضو يترسم ازاي. والله انا لو رسمته في الفوق، من الفوق مش هعرف ارسمه، ولو رسمته من الجنب برضو مش هعرف ارسمه. آه هيجي باشمهندس يقول لي يا باشمهندس لا، هو فعلا ده هيترسم على حتتين. ليه؟ لان انا لو جيت رسمت من الجنب كده هرسم الجزئيه دي، وهاجي ارسم الجزئيه دي هتبقى مستطيل قدامي، لان انا شايفها في الفيو ده مستطيل. فلما اجي اعمل لها اكسترود الدايره دي مش هتيجي معايا. ونفس اللي بيحصل ده هيحصل برضو لما اجي ارسم من هنا كده واعمل هنا مستطيل وهنا مستطيل وهنا جوه يعني جوه الاتنين جوه مستطيل كبير، وهرسم برضو الدايره دي هتيجي عادي، لكن دول مش هيعرفوا يجوا عادي. فهبتدي ارسم مثلا القاعدة الاول، وبعدين اجي عند الوجه ده وابتدي ارسم الجزئين دول. تعالوا نشتغل يلا. هاجي على التوب وابتدي ارسم الريكتانجل. هيبقى السنتر ريكتانجل. تمام. وابتدي ارسم الدايرة دي كده، واعمل تريم لكل اللي انا مش عايزه. هاجي بقى اعمل السلوت ده. عندي هنا هي السلوب، ستريت سلوب. وهاجي اعمله كده، بيتحدد بثلاث نقط. تمام. ادي السلوب اتعمل قدامي، وكده القاعدة اتعملت خلاص. فهبتدي بقى اديها دايمنشن عشان اعمل لها اكسترود. اخلي الار دي مثلا 50، وهخلي الدايمنشن ده هيبقى 50، هيبقى 100 على طول لان الار 50. تمام. هخلي الدايمنشن ده يكون مثلا يبقى 120. كويس. لا قليل، يبقى 170. سلوب 35. الار خلاص بقت 17.5 driven dimension. وال الطول بتاعه يكون 40 مثلا، او 40 كويس مثلا.
تمام. بعد ده عن السنتر لاين مثلا يكون 150 زي ما هو محطوط كده. اعتقد كده كل الدايمنشن بقت كويسة، ونبتدي نعمل له اكسترود. هنعمل له اكسترود من 18 ل 20 مللي، فهنعمل له اكسترود بقى ايه 20 مللي. حلو كويس. تمام. نيجي بقى نرسم الايه، نرسم دول. هنيجي عند الوجه ده ونبتدي نرسم مستطيل زي ده بالظبط بس مستطيل ودايرة. فهاجي بقى المرة دي عند هنا هرسم هنا سكتش، وابتدي اجي عند كورنر ريكتانجل، واجي من هنا كده ابتدي اعمل كورنر ريكتانجل. تمام. وفوقيه اعمل الدايرة بتاعتي، خليها كده الاول. تمام. وطبعا انا مش محتاج الجزئية دي، انا عايز اخلي النقطة دي على النقطة دي كونس ميرج، امرجهم بقوا خلاص بقوا نقطة واحدة. تمام. انا برضو مش محتاج اللاين ده، ومحتاج ان انا اعمل دايرة في نفس السنتر. تمام. وابتدي بقى اعمل دايمنشن، هنطول ده شوية مثلا يبقى 60، وده نفس النظام يبقى 60. دي الار بتاعتها تكون نقول مثلا ماشي 40 كويس. ده يبقى 35. بدل ممكن بس نمسح الدايمنشن ده ونخلي اللاين ده واللاين ده الاتنين ايكوال. تمام. واعدل في الدايمنشن ده، ممكن اخليه 80 يعني اكبره شوية، واخلي الدايمنشن اللي تحت ده يكون مثلا 75. جميل جدا. وابتدي اعمل له اكسترود لجوه الشكل. هعمل اكسترود لجوه الشكل، هريفرس الدايركشن، ازود لجوه شوية، ممكن يبقى مثلا 25، وادوس اوكي. تمام. انا كده عملت. ممكن بقى اعمل الشكل التاني، ممكن اعمل الشكل التاني هنا بنفس الطريقة، وفي طريقة اسهل بقى بكتير خالص يعني. في هنا عندي ميرور، فهو عايز الميرور او الفيس بلين. هنا انا ممكن اعمله ميرور حوالين البلين اللي في النص ده. طب ايه البلين اللي في النص بقى؟ والله بنفتح الشجرة كده ونشوف البلين اللي في النص، وهيكون هو الفرونت بلين ده الميرور فيس او الميرور بلين. ايه الفيوتشرز اللي انا عايز اعملها ميرور؟ هو الفيوتشر ده، مش البوس اكسترود واحد، لا هو البوس اكسترود اتنين. يعني انا همسح ده وهختار ده وهختار ده. لا انا مش عايز ده. تمام. هو خد البوس اكسترود اتنين كله. جميل. وهبتدي ادوس اوكي. عمل لي الشكل التاني بتاعي الناحية التانية بنفس الابعاد وبنفس كل حاجة، وعمل له ميرور حوالين ال البلين بتاعي اللي هو الفرونت بلين. دي الفيوز بتاعتي ايزومتريك، بدوس كنترول وبقى 1 2 3 4 5 6 7. 7 هو الكنترول، 7 هو الايزومتريك. تمام. ده بالنسبة للسيشن بتاعت النهاردة. اتمنى تكون سيشن لذيذة خالص، واتمنى تكونوا اشتغلتوا معايا بايديكوا، عشان ايديكوا تاخد على الفيوتشرز وعلى الادوات بتاعت البرنامج. وعندكوا تاسكاية صغيرة كده. تمام. بالنسبة للسيشن بتاعت النهاردة عندنا 2 هومورك. الهومورك الاولاني هو البارت ده. البارت ده زي البارتات اللي احنا خدناها. لو انت جيت فكرت مع نفسك ده يتعمل ازاي، هيتعمل برضو على حتتين. ممكن ترسم القاعدة دي. تمام.
وتمدها بطول البعد التالت ده، تعمل فيها 2 كات، وبعدين تاخد وجه وترسم فيه الحتة دي وتعمله تعمله في منتصف البلين اللي هو هيكون منصف البارت ده حتتين. دي طريقة للحل. وممكن ترسمه من التوب برضو وتعمل كات للجزئية دي وكات وخلاص بيها، ترسمهم في التوب على طول بدل ما تعمل لهم كات تاني يعني. ممكن ترسمهم على طول يعني مستطيل وجواه دايرتين، تنصف المسافة ما بينهم وتخليهم في النص بالظبط كأنهم ميرور، وتعمل اكسترود. هيعمل اكسترود معاك عادي، بس الحتة دي مش هتكون موجودة، فلازم تعمل لها كات وبعدين هترسم الجزئية دي من البلين ده، او ممكن ترسمها على البلين نفسه، تعمل سكتش من البلين نفسه او على الوجه ده. ده بالنسبة للبارت ده. وان شاء الله لما تخلصوه ابعتوهولي في الفايل، ابعتوله الفايل بتاعكم بعد ما تخلصوا، اتشيك بس على الحاجات بتاعتكم. انا شغال سوليد ووركس 2020، اي نسخة بعد كده هيكون فيها مشكلة ان انا افتح البارت. تمام. الهوم ورك التاني هو البارت ده. البارت ده احنا خدنا كل الحاجات اللي موجودة. تمام. يعني مثلا دي ما فيهاش حاجة، دي عبارة عن ماسورة، وادي مديك الدايمنشن بتاعها. وهنا على فكرة النظام هيكون اي بي اس بالانش، لازم تتأكد من الحتة دي. البارت ده عبارة عن ايه؟ عبارة عن قاعدة طالع منها زي ماسورة كده. الماسورة دي برضو منتهية بحتة كده دائرية. الجزئية دي سكتش باترن. تمام. بس السنتر بتاع الدايرة هو الدايرة اللي فوق. انت هترسم دايرتين وترسمه عادي، وهترسم بعد كده دوائر صغيرة على نفس الدايرة اللي فوق، مش هتعمل دايرة فور كونستراكشن بقى. ودول نفس النظام. هنا بيقولك التشامفر 1/10 انش في 45 درجة، اللي هي دول التشامفر ده تشامفر وده تشامفر. تمام. ده تشامفر، ده لا، ده مش تشامفر. تمام. ده على طول يعني ده كسرة 90 درجة، مش تشامفر، مش جهة زاوية. الاولاني بيقول لك ان A ب5 وB ب2 والماتيريال 1345 الوي. دي موجودة في اللايبراري بتاعت سوليد ووركس. هتلاقوا اللايبراري بتاعت سوليد ووركس هنا اهي. ادي الماتيريال، اديت ماتيريال، وهتلاقوا المواد بتاعتكم كلها هنا اهي. تمام. وهنا بيقول لك ومحديك كل الدايمنشن. هنا في دايمنشن بتاعت الماسورة، وفي دايمنشن بتاعت الحاجات الصغيرة، وهنا الدايمنشن الثيكنس بتاع البليد دي. وعايز الماس، وكاتب لك ان الماس بتساوي كذا والسنتر اوف ماس بيساوي كذا. والتاسك التانية هتغير الالومنيوم، وهتغير بس الالومنيوم برونز. يعني هو نفس كل حاجة، بس الماتيريال هتتغير. وقال لك ان الماس هتطلع 4.5 تقريبا باوند. أه قبل ما تبصوا على الفايل قبل ما تبصوا على الفايل بتاع السوليد، اتمنى ترسموها الاول بايديكم، تحاولوا فيها على قد ما تقدروا وبعدين تشوفوها. طبعا ده فيلت اهو، فيلت 3/10 انش. تمام. اتمنى تكون السيشن لطيفة ولذيذة وسهلة يعني عليكم ان شاء الله، واشوفكم ان شاء الله في السيشن التالتة. ولو في اي حاجة بعتوها لي في الكومنتات، لو كان على اليوتيوب او في الانسر كويشنز او في جروب الواتساب. شكرا.